السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الرحمن ودحوم 3 ساعات رجعت لكم فيديو جديد، والحين بلعب لعبة اسمها نيون شادو. راح نحارب فيها مخلوقات في الفضاء، فهيا لنا. اوه اذا هذه الشخصية اللي بلعب فيها فانا متفائل جدا. يلا خلينا نحط نيو جيم. هلا والله يا مداحم. هل من احد هنا؟ ما هذا الشيء الغريب؟ خليني افجره. فجرته. لا شغل الانذار. اوه شو المخلوقات؟ اطلق اطلق يا مداحم. هيه الله عليك على دقة التصويب. اطلق عليه. لا تقفل علي الباب انحشار. الله عليك يا ابو داحم، خلصت المهمة الأولى، يلا نبدأ المهمة الثانية. تعرف نظام اللي يسلكون لك في المهمة الأولى وفي المهمة الثانية تنصدم بالواقع الصعب. هنا مساحة مرة كبيرة. صعدة صعدة صعد. تعال وانت ايضا تعال وانت ايضا تعال. Get him. مع السلامة. اوه يطلق علي. هذه أكثر مقاعد غير مريحة في العالم. لا درون درون ضدي. Enemy drone incoming. اوه مان داون اوه مان داون اوه مان داون. انا ما ادري وش هذا الشيء اللي كل شوي قاعد اخذه من الارض، لكن واضح انه راح يفيدني. خلص ابو داحم المهمة الثانية. هذه صناديق البضاعة يا لد. كنتي فين وانا فين؟ قلت لي منين؟ لا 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 لا، والايام دي كانت غايبة عني فين؟ لا لا لا، كنتي فين وانا فين؟ قلت لي منين؟ لا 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 لا، والايام دي كانت غايبة عني فين؟ لا لا لا. شوف هذه حركات الالكتروني في كود كذا، يوقفون في مكان خبيث ويطلق عليه، عرفت؟ بدري شلون يصيدني. شوف كذا من هذه الاماكن يطلقون علي. صدحوا من الابتسامات. شوف لا لا لا، كلكم حولي ما هي شجاعة، كلكم حولي ما هي شجاعة، كلكم حولي ما هي شجاعة. هي دي انبوبة غاز ولا ايه؟ من جديد أسوأ كراسي في العالم. لو عاوز تجيك بواسير ده الكراسي دي وما تخافش. اوه سلاح جديد، خذها يا ابو داحم. خلينا نجرب طلقته. هلا والله بالليزر. هذا نفس أسلحة أدفانس وارفير. لا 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 لا. واو وش هذه الزحمة اللي قدامي؟ موتوا موتوا، تبا لكم جميعا، تبا لكم جميعا. كمان بيبي كمان بيبي. لا مدافع وبكمونات ضدي، دمي صار 78، انا في خطر. موتوا موتوا كلكم. لا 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 لا، دمي وصل 54. لازم ادمر هذه المدافع. خذ دمرتها وخلصنا المهمة. اللي قهرك ان كل الالات هذه مبرمجة على محاربتي. يمكن قتلت 17,000 آلة وللحين ما اعطوني سلاح جديد. شات جان تايم شات جان تايم. شوفوا المدافع. واو دمي وصل 55 وانا لسه في بداية المرحلة. لازم اركز ولا راح تنتهي حياتي المهنية. تركيز تايم. لا دمي وصل اوه لا مت. لا من ورا من قدام من كل مكان قاعد يطلقون علي. لن أيأس ابدا، لن استسلم، سأخلص هذا المكان من كل الشرور. تن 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 ترك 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 تك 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 تن. هذا المكان لمخيس، لا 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 لا، كله فضائيين. لا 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 لا. حاربهم يا ابو داحم، تقدر عليهم، لا يكون الفوز فيها إلا لأبو داحم. أنا لو أتحرك بهذه الزاوية راح تنتهي حياتي المهنية. فجر يا أبو داحم. خليني في الزاوية هذه وألعب بحذر. عدد الآلات اللي كسرتها لو في الحياة الواقعية كان هزت الاقتصاد الدولي. المرحلة هذه مرة صعبة، قاعد ألعب بحذر كأني قاعد ألعب لعبة أساسن كريد. لعبة أساسن كريد الهدف منها انك تبقى طول الوقت متخبي، ما ادري ليش. قاعد العب بتركيز اكثر من ما ركزت في اختبار قبولي للجامعة. واخيرا لقيت سلاح جديد. اوه ليش ما اقدر اخذه؟ اعطوني سلاح جديد. لا السلاح الجديد من اول كان معي، لكن ما كنت اعرف وش الزر لازم اضغط عشان احط السلاح. انت اهبل يا ابو داحم اهبل. تعال. واو هذا الرجل الآلي قبل شوي قتلني وانا ما ادري. الرجل الآلي هذا يطلق كرات نار، ما ادري شلون، تحس انه فرن متحرك اللي ضدك مو آلة. لحظة هناك مدفع لازم اصيده. هذا هو صدته. طيب انا احتاج دم لان دمي الحين 61. شوفوا الاثار اللي في الجدار، واضح ان هنا صارت معركة قبل ما اجي. المحقق كونان. لا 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 لا، افتح يا سمسم. قتلنا الفرن المتحرك. المصيبة ان سلاحي اقوى سلاح في العالم قرب يخلص. شوف قاعد اصيدهم من بعيد، قاعد اتعامل مع اللعبة على اني سنايبر. من بعد المسافة اللي قاعد اطلق عليهم منها هم مو مستوعبين ان اساسا في احد قاعد يطلق عليهم.
اوه فاجأني. لا خلص سلاحي، مصيبة خلص سلاحي لما بدأت الزحمة. والله هذا الفرن المتحرك طلقته مرة قوية. دقة تصويبي في اللعبة هذه من كثر ما هي كويسة أحس إني ألعب اللعبة من 70 سنة. السيارات هذه ما منها أي فايدة. لا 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 بدوا يتجمعون علي. أيوه لقيت سلاحي العزيز. الراجل بقى يقابلني. الراجل يرفع إيده. هيه هو ما حدش رفع ايده ولا ايه؟ واخيرا خلصت المرحله هذه. كنت اتوقع ان حياتي راح تخلص قبل لا تخلص المرحله هذه. مثل ما تشوفون هنا وصل نهايه الفيديو. اكتبوا لي في التعليقات لو حابين تشوفون مقاطع فيديو اكثر عن هذه اللعبه. اتمنى ما تنسون اللايك والاشتراك بقناتي. كان معكم عبد الرحمن ودحوم بثلاث ساعات. مع السلامه.